الوغ غنجيو للمسألة اللي هي أساسية بالنسبة للكوموراي اللي خصنا نتكلمو عليها بواحد الشكل اللي هو مطول. علاش؟ حيت خصنا مازال نتكلمو على واحد اون بارتي اللي هي مهمة في الكوموراي. واشنا هي هاد لابارتي؟ سي لي كابتور. كيف ما شفنا في لانجيكسيون ايسونس ان لي كابتور هما لونسومبل ديال لي زيليمون اللي كي اسيريو لينا لا ميزور ديال لي غروندور فيزيك، سوا كو سوا تمبيراتور، بريسيون، mouvement, champ magnétique, rayon, ainsi de suite. Alors هنا السيستم دو الكوموراي كيانسيسيو كيعتمد على هاد لي كابتور بزاف. علاش؟ حيت ديجا قلنا عندنا كالكولاتور هي اللي كتحدد لينا الدوزاج اي لو طون دافونس ديال لانجيكسيون. الوغ هاد الكالكولاتور ديجا الا جينا نطرحو سؤال بسؤال باش غتعرف ان راه البيستون المعني بالامر تيل كيلي راه اللي كونسيرني انه فيه البوان مورو. اذا خاصنا واحد الكابتور كيف ما قلنا في لانجيكسيون ايسونس. بيان سور خصكم ترجعوا لانجيكسيون ايسونس وتراجعوا شويه لي كابتور. خاصنا واحد الكابتور اللي هو كابتور ريجيم اي بوزيسيون موتور، كيعبر لنا الريجيم بشحال كيدور الموتور، بشحال بالتور بار مينوت، والبوزيسيون فين كاينه البوان مورو. لاحظوا الشكل ديالو هو هذا. il peut être de type inductif، هادشي كامل شفناه انه كيكون اندكتيف عباره على واحد لابوبين وواحد ليمون، ou à effet Hall fixé au-dessus d'une couronne de volant moteur. Elle informe le calculateur de la vitesse de rotation de moteur et de point mort كيعطي الكالكولاتور جوج ديال لي انفورماسيون، la vitesse de rotation et le point mort. Le signal ديالو ça peut être signal carré ou signal sinusoïdal. الا كان اندكتيف غادي يكون سينوسويدال يعني التيرناتيف. الا كان اي في اول غادي يكون سينيال كاري. دوزيام كابتور سي لو كابتور دو فاز كيكمل لو رول ديال الكابتور ريجيم موتور. هذا كيكون او نيفو ديال لاربراكام في البولي ديال لاربراكام باش كيعبرنا لا بوزيسيون ديال لي كام ولا لا بوزيسيون ديال لي سوباب. نقراو elle est de type à effet Hall. Elle permet de synchroniser l'injection avec la distribution en informant le calculateur de la position du premier cylindre qui aura la position de l'autre cylindre additionné au capteur de régime. Elle permet d'identifier le temps auquel se retrouve le moteur. Ça هو à effet Hall qui a un signal carré. Capteur de pression d'admission situé dans le collecteur d'admission. Elle est du type piézo-résistif. Sa résistance varie avec la pression. Elle permet de mesurer la pression dans le collecteur d'admission. كيف ما كتزاد la pression قد ما كيتزاد le régime ديال الموتور. إذا مزيان نعرفوا la pression qui règne dans le collecteur d'admission afin de gérer la pression de suralimentation. هذا كيخدم من سبب التوربو turbo compresseur et le débit injecté. كذلك كان capteur position pédale, capteur de position pédale d'accélérateur ولا نقدروا نسميوه البوتنسيومètre. كنت شرحت لكم ديجا البوتنسيومètre. Il est composé de deux potentiomètres et convertit l'action de conducteur en signal électrique. Les deux signaux d'épice sont comparés en permanence afin de réaliser un autodiagnostic. Voilà هذا هو الكورب ديالو. كاين كذلك كابتور دو بريسيون دو رامب اللي كيكون في لا رامب. capteur de pression de la rampe qui a la pression de gasoil. Elle est du type piézoélectrique. Elle fournit une tension proportionnelle à la pression de carburant située dans la rampe afin de gérer cette pression et la quantité de carburant injecté. Capteur de température de carburant اللي هو معروف déjà شفتوه. Capteur CTN يعني coefficient de température négatif. وكاين كذلك CTP capteur de température ou le coefficient de capteur à coefficient de température positif. هنا كيقول لك قد ما تزادت لا طومبيراتور كتنقص لا ريزيستانس. باغ كونطخ هنا قد ما تزادت لا طومبيراتور كتزاد لا ريزيستانس. وهنا هادشي ديجا كنا شرحناه، هو غير واحد الريكابيتولاتيف باش كومسا نعرفوا ان الكومون راي راها كتبازا على بليزيور انجيكسيون بليزيور كابتور بحال لانجيكسيون ايسونس. اذا انا بصفه عامه بالنسبه لكم في البروميير اني ان شاء الله راكم تعرفتوا على واحد المجموعه اللي هي محترمه من لي كابتور
وعرفتوا لي غروندور ديالهم اشنو كيمكن نعبروا بهم. مفهوم؟ باقي لينا هاد الديرنيير كابتور، سي ان كابتور دو تمبيراتور دار، وهذا معروف فين كيكون في الكوليكتور d'admission. C'est un capteur de type CTN. Elle informe le calculateur de la température de l'air afin de modifier le débit en fonction de sa densité. إذا هذا CTN كذلك. كاين ديبيماتر اللي شرحناه، ديبيماتر à fil ou à film chaud. كاين capteur vitesse وكاين les contacteurs de stop et d'embrayage. راجعوا هادشي. كاين كذلك l'électrovanne de régulation de suralimentation، وكاين ديال l'électrovanne de régulation de vanne UGR، وكاين الفان UGR، وكاين régulateur haute pression. هادو سون دي auxiliaires، يعني ما داخلش في السيستم ديال الكومون راي، سون دي auxiliaires، ولكن مزيان تعرفوهم pour le moteur ديزل.